Euzubillahimineşşeytanirracim <laughs> Bismillahirrahmanirrahim Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Tarık suresinin ezberletme çalışmasını yapacağız. İnşallah hepimiz için hayırlı olacak. Bu çalışmayı hakkıyla değerlendirelim. Bu hususta çalışma yapmak isteyenler için de bir örnek olmuş olacak. Ben bir ayeti iki defa okuyacağım. Arkasından hep beraber beş defa انظن صلى الله عليه وسلم به شيء دواء يمكن سائل دروبنا ان شاء الله هذا بركة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقِ وَالسَّمَاءِ كما الطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق <applause> والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق <applause> والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق والسماء <applause> والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق والسماء النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها النجم الثاقب إن كل نفس لمّا عليها حافظ، النجم الثاقب إن كل نفس لمّا عليها حافظ، النجم الثاقب إن كل نفس لمّا عليها حافظ، النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ أزبر. يا النجم الثاقب ان كل نفس <Tan mic et reforms> <laughs> Dur, baksın el insan insan mimme hulik nereden yaratıldığına hulika yaratıldı mimme indafik atık bir damla sudan yehrucu min beyni sulbi betteraib göğüs ile bel arasından çıkan bu ayetlerin manası çalışmasını yapacağız dinle fel yanzuril <tuh> insanu mimme hulik فلينظر الإنسان مِمَّ خلق فلينظر الإنسان مما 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 خلق فلينظر الإنسان مم مما خلق فلينظر الإنسان, مم خلق فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر ميم يخرج, ممّا يخرج من يخرج من يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب اطلق موال. خلق خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق خلق مما خلق من ماء دافق، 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 خلق من ماء Şimdi bunu birleştireceğim. Dinle. Ee, ondan sonraki ayet ez ondan sonra. Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Yahrucu min beyni sulbi ve <gülüyornelle> teraib. Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتّرَائِبِ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتّرَائِبِ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتّرَائِبِ بس يا اسد يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتّ الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب شمدي إكايتي بلا شرير خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب يخل إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب <سؤال> والترائب خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه, إنه ولكن الله على رجعه ان يكون هذا لقادر الرجل الذي يحب ان إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٍ إِنَّهُ عَلَى ان لَقَادِرٍ إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٍ إِنَّهُ ان على لَقَادِرٍ إِنَّهُ عَلَى ان إنه على, إنه على رجعه لقادر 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 يوم تبدأ السرائر أجن بتنصر لار أورتيش كارتلر فما له من قوة ولا ناصر Onun için bir kuvvet e, ve bir e, yardımcı da hiçbir yardımcı ve hiçbir kuvvet olmaz. Dinle. Yevme tübles serairu fe lehu min kuvvetin ve la nasir. Dinle. Yevme tübles serairu fe lehu min kuvvetin ve la nasir. Yevme tübles serairu fe lehu min ولا ناصر يوم تبلى السرائر فما يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر يوم ولا ناصر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر صد يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء والطارئ والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع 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 والسماء والسماء ذات الصدع Allah Teala burada da yine yeminlerle diyor ki innehu emin olun ki o Allah'ın sözü kavlun le kavlun fasl hak ile batılı ayıran bir sözdür ve ma huve bil hezl. O şaka değil. O lakırdı değil. O boş söz değil. Kur'an için diyorum. Yani bu konuştuklarımız, bu anlattıklarımız boş söz değil. Bunlara dikkat edin anlamında. Dinle. <tikocado gefselling necessary> i̇nnehu la kavlun fasulun ve ma huve bil hezl. İnnehu la kavlun fasulun ve ma huve bil hezl. İnnehu la kavlun fasulun ve ma huve bil hezl. إنه لقول فصل انه لقول فصل Yine emin olun ki onlar yekidune keyda tuzak üstünde tuzak kuruyorlar. Ve ne ve yekidune keyda ben de tuzak üstünde tuzak kuruyorum ben. Allah Teala diyor. Onlar tuzak kuruyorsa ben de tuzaklar. Çünkü inna Allah hayrul e, Allah Teala tuzak kuranların en hayırlısı. Başka bir ayette geçiyor bu. Dinle. İnnehum yekidune keyden ve ekidu keyda. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا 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 إنهم يكيد إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون kafirlere. En hil Onlara az bir zaman ver. Biraz dünyada biraz uğraşsınlar. Vakit bulsunlar. Ondan sonra yapacağımı bilirim diyor Allah Teala. Dinle. Femehilil kafirine emhil hıl rubayda. Oradaki heler hep yumuşak. Femehilil kafirine emhil hıl rubayda. Femehilil kafirine emhil hıl rubayda. Femehilil kafirine emhil رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل Femehilil kafireyne emhil hümrü vayda Femehilil kafireyne emhil hümrü vayda Femehilil kafireyne emhil hümrü vayda Bir iki ayette İnnihum yekidûne Oradan bir iki üç İnnihum yekidûne keyden ve ekinu keyda Femehilil kafireyne emhil hümrü vayda İnnihum yekidûne فمهل الكافرين امهلهم رويدا انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فمهل الكافرين امهلهم رويدا أوسن بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فمهل الكافرين امهلهم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ النَّجْمُ الثَّاقِبُ إِن كُلُّ نَفْسٍ لَّمَّا عَلَيْهَا حَافِظٌ فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ بِمَا خُلِقَ خُلِقَ بِمَا ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فمهل الكافرين امهلهم رويدا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العز